اهم فيديو اللي غادي ينفع المعتمرين والحجاج ان شاء الله بخصوص كيفاش تدخلوا الروضة الشريفة بسهولة وافكار على صدقات في الحرم. ايوا sauvegardiو الفيديو، غادي تحتاجوا قريبا ملي تكونوا غادي نتوما او الاقارب ديالكم المدينة او لا مكة. في المدينة المنورة غادي تلقاو عده محلات، اختاروا اي واحد، قد ما بعد على الحرم قد ما الثمن تيكون قل. غتشريو من عنده كرسي، الثمن ما بين 20 و 25 ريال، وغادي يكتب لكم فيه وقف للحرم، وغادي ينفع بزاف ديال الناس اللي غادي يحتاجوا الكرسي باش يصليو، وان شاء الله صدقه جارية لكم. وان شاء الله الحرم من الاماكن اللي كتضاعف فيها الحسنات. كاين اماكن خارجية في الساحة فين تقدروا تحطوا الكرسي، او لا اماكن داخلية وسط من المسجد. ثاني فكرة انكم تحطوا القران الكريم في المسجد، خدينا من نفس البلاصة منين شرينا الكرسي، تقدروا تخلصوا ب la carte، تقولوا ليه يطبع فيه وقف لله، واللي قرا فيه باذن الله تكون حسنه جارية لكم. ومن ضمن الافكار كذلك تفرقوا الاكل على المحتاجين او لا اطعام الحمام. والخطا اللي ما خصكمش ديروا باش تدخلوا الروضة الشريفة هو انكم ما تاخذوش موعد قبل ما تجيو العمرة. اسهل طريقه انكم تinstalliو التطبيق نسك واللي كاين في ال Play Store وال App Store. اما الا كنتو غادي مع شي agence ضروري ما تسولوهم واش الروضة الشريفة داخله في ال programme ولا لا. اما الطريقة باش تاخذوا موعد راها سهلة، والتطبيق غادي يعاونكم في بزاف ديال الحوايج. وللمعلومه ولا ما سمعت، هذا ال rendez-vous عندك فيه الحق مرة واحدة في العام، داكشي علاش قبل ما تاخذوا موعد تيقنوا مزيان من النهار والساعة اللي بغيتو تدخلوا. والخبر الزوين راه مرة مرة كيتفتحوا مواعيد ديال نفس النهار، غير ردوا البال مع التطبيق. وهذا هو قبر الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. ما بين منبري وبيتي روضة من رياض الجنة.